ما هو كيفي وديني عليك المطر وله ما هو كيفي وديني عليك المطر وله كثر ما تظن إنسان يوله عليك وضحك الحباته المتساقطة وانهمر مثله ولكن تكسرت بكثر كنت بيك كان المطر ضحكتي تلويحتي بالعذر واجمل سبب رتب انفاسي علشان اجيك واقول لك بلل ايامك تعال انصهر في داخل الماء كثر ما تقدر ما عليك تضحك ويضحك معاك الطير غصن الشجر وتغمض عيونك وتعقد علي ناظريك وتقول ودي اغيظك يا طويل العمر واقول طال العمر فيك وكبر يرتويك واقول طال العمر فيك وكبر يرتويك الغيظ لا صرت ضاميبك وجف النهر في داخلك والرمل يملاني بضفتيك الغيظ هذا الغياب اللي ذبح بالصدر كل العصافير فوق الغصن وهي تحتريك وعيد كل التفاصيل الكلام الصور ملامح الأرض وجهي وجهتي تهتديك غلاك شعري جنوني بك ليالي السهر ملامحك ملحك أحلامك دفع راحتيك صوتك صباحك صباك الممتلي بالزهر تنهيدتك لا خذاك الوجد ما يحتويك إلا عيوني وهي تلمك وتختصر كل الكلام الملام العذب ورعشة يديك وقرأ لك الشعر تذكر كيف كان الشعر تعيش به ينفضك يتنفسك يهتويك كأن يحلم كأن العمر عيا يمر إلا معاك وعليك إلا معاك وعليك عرفت ليه المطر يهدني هالكثر ضاقت بلياك الأرض وضقت بالأرض فيك عرفت ليه المطر موحش وليه انكسر أوله عليك أكثر من أول ولا أقدر أجيك الله الله.